فاطمة قيدار، هلا عمري عمري، لا يصير بيج شي ابويا راح يوقف عمري. انت فرحانة لو مقهوره؟ لو فسري لي. صدق، فدوى لوجهج ابوي. قالوا لي فاطمة قيدر هناك، قلت لامي خلينا نروح نسوي لقاء وياها. انت الف هلا، فدوى، شلونك؟ الحمد لله، فدوى لعيونك ابوي. حمزه، دا تشوف التعابير الحلوة، دا تشوف الوجه الحلو، تقول حمزة عرفتك. لا تعالي ارتاحي، تعالي بصفي، okay. يا عمري، البنية تعبت، الله عليك، تعالي. ها خاله. ها حبيبي. قبيلتين شو اسمهم؟ والله على بالي بس راحت من بالي، ما ادري. غششينا. لا، ما راح اغششكم، راح اسلم عليكم واروح اشوف عائلة ثانية. لا، انطينا غير سؤال. بس شو اسمه، سؤال. طيب، متوترة.